السلام عليكم. غادي ندير معكم هذا البريوش الورده، تيجي هائل وخفيف في المذاق ديالو. غادي نحتاج واحد الكاس تاع الحليب دافي، غادي نحتاج معلقه خميره فوريه، شوية الملحه، 3 المعالق سنيده، 3 المعالق زيت، ونخلط مزيان. غادي نزيد عليهم هذاك الدقيق وندلكها، العجينة تكون مرخوفه. غادي نقسم على حسب الكويرات اللي بغيتو، ندهنهم ونغطيهم. من بعد غادي نجيب الزبدة والزيت، غادي نسرح هكايا هاد الكويره مزيان، غادي ندهنها بالزبده ونبدا نلوي بهاد الطريقة، نخليهم يرتاحوا. وغادي نجيب الكويره الاولى، غادي نثنيها على هاد الشكل باش نحصلوا على هاد الورده. غادي نسرح مزيان، غادي نثنيها هكايا على جوج، ونخشي العجينة على جوج دورات ونقرص من التحت. دابا هنايا من بعد ما خليتهم يخمروا، غادي ندير اصفر بيضة وشوية تاع الحليب، غادي ندهن ليهم الوجه ديالهم وندخلهم في الفران، وبالصحه والراحة.